أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لديننا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لدنيانا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لما أهمنا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن بغى علينا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن كادنا بسوء. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند القبر. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله عند الصراط. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله لمن حسدنا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
حسبنا الله عند الموت صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند المسائل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الحساب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الميزان صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند الجنة والنار صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله عند اللقاء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم نعم المولى ونعم النصير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم إن الله يرزق من يشاء بغير حساب الحمد لله سبحان الله الله أكبر صلى الله عليه وسلم يا حنان يا منان يا حل المشكلات حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا الله يا رزاق يا غني رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين رب أني مغلوب فانتصر يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم أغثني أغثني يا إلهي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان ربي الأعلى
سبحان ربي العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني أسألك العافية. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم أجرني من النار. اللهم اغفر لي وارحمني وارزقني وعافني واجبرني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله إن ربي لسميع الدعاء. يا أرحم الراحمين. اللهم يا أحل المشكلات حل مشكلاتنا ومشكلات جميع المسلمين.
حل مشكلاتنا ومشكلات جميع المؤمنين، حل مشكلاتنا ومشكلات جميع المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. يا الله يا باسط يا الله يا رزاق يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا باسط يا الله يا رزاق يا الله يا رحمن يا الله
يا الله يا باسط يا الله يا رزاق يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا باسط يا الله يا رزاق يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا باسط يا الله يا رزاق يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا باسط يا الله يا رزاق يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا باسط يا الله يا رزاق يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا باسط يا الله يا رزاق يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا باسط يا الله يا رزاق يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا باسط يا الله يا رزاق يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا باسط يا الله يا رزاق يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا باسط يا الله يا رزاق يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا باسط يا الله يا